الحمد لله الذي يرجى بكشف الشدائد إلا هو ولا يتعلم المكائد إلا هو ولا يراد الراشدين في الساقين إلا هو وما مطلوب الراشدين في الكونين إلا هو المخلوق كلهم ضعفاء لا قوي إلا هو والناس كلهم فقراء لا غني إلا هو لا قاتل ولا قاتل إلا هو لا حافظ ولا ناصر إلا هو غافل الذنب وقابل الصوت شديد الشقاق بالصوت لا إله إلا هو خلق الخالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو ومن يملك السمع والأبصار إلا هو ومن يعلم الشر والسر إلا هو موسى على الطول حين نادى قال لا إله إلا هو إبراهيم في ذات الحديث حين نادى قال لا إله إلا هو يونس في بطن الحوت حين نادى قال لا إله إلا هو ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له هو الحي لا إله إلا هو ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا اعلموا أن الدنيا دائرة ولذتها فانية وطاعتها باقية وحاملها قوت وآخرها نور إخواني بلد ضعيف ضعيف وسفر طويل وذات قليل وبحر عميق والصراط دقيق والميزان عديل والقيامة قليل والحاكم رب جليل والمنادي جبريل ويقول الجنة واعطي ويقول النار عرضي ويقول الكافر زواجي ويقول آدم صفي الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول نبي الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول إبراهيم خليل الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول نوح نبي الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول داود خليفة الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول سليمان صاحب المملكة يوم القيامة يا رب نفسي ويقول موسى كلم الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول يوسف صديق الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول عيسى روح الله يوم القيامة يا رب نفسي ويقول رسولنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم يوم القيامة يا رب أمتي ويقول الجليل الجبار جل جلاله وعم جماله حبيبي يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رحيم
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من صلى وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد من بعد وقام وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى كل ملائكة المقربين وعلى عبادك الصالحين خصوصا ولا طيبة بعد الأنبياء بالتحقيق أمير المؤمنين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى رجل منبر الإحرام أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى يوم الحياة والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أحد العجائب والغرائب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى الإمامين الهمامين السيدين الشهيدين أبي محمد بن حسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سجدت النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى عم الشريفين بين الناس أبي عمارة محمد وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما وعلى القصة العامية من العشر الرشيدة وسائر السحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات. اللهم اغفر لنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وجعلنا منهم واغفر لنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى